النية باش تكون واضحة التصوير عندكم انتم، تجي هذه الشركة اللي باش تدخل في التسويق الهرمي هذا. عندها سلع. انت النية نتاعك انت لهنا جاي لشنو؟ جاي باش تشري ولا لا؟ هذه سلعة وهذه سلعة باش نبيعها لك أنا عندي طلب فيها، عندي فيها نفع، عندي نية باش نشريها. حاجة دون دافيز باش نغسل بيه فمي. باهي باش نبيعو هذا معاملة ما فيها حتى حلالة 100%. باهي تو باش ندخلو ما بيناتنا باش نطولو شوية الشان وباقي حلال. السلعة هنا عطاتها للجروسيست الفلاني، عطاتها للديتايون هذا، زادت لك انت، زاد هذه حلال. باهي في التسويق الهرمي هذا سامحني باش وهذا باغ اكزومبل انا شريتها كيما انت قلت بدينار وانا الاخرين يبقوا كل وصلت لي ب 20 دينار حلال. ما يعني انا مثلا نبيعها لك ب 5000 اللي بعد يبيعها لك يبيعها هذاك عليه خاطر فما كلفه. فما كلفه. هذه مثلا صنعت دينارين، هذه مثلا صنعت في امريكا وصلت لك لهنا للجروسيست هذا وصلت له مثلا على 10 دينارات. زاد كلفة النقل في تونس باش وصلت لك انت الجردة مثلا وصلت له لهنا ب 15 دينار. هو يبيع قطعة في الفرق باش يبيعها لك هو ب 20 دينار. هذا حلال. هذه تجارة وحب الله البيع وحرم البيع. لكن ثم قواعد في التجارة. لا قواعد، أي قواعد كانت حر فيها. لا مش قطعة تشتريها الناس بتبيعها يلزم الربح نتاعك ما يوصلش 100%. لا لازم يوصل حتى كلمة حر. لا فما حاجات صحيح فيها كلام وتبقى بزول. مش مشكلتنا خاطر هي السلع هذايا مش جينيرالمون ما تكونش السلع نتاع قوت. ما تباعش العباد الكل. وهذاك علاش هنا يجي في التسويق الهرمي. احنا وقت نقولوا التسويق الهرمي هو راهو برشا سياق. التسويق الهرمي فما الفلوس والاستثمار. يجي يقول لك مثلا هات مليون وباش تربح ربح مضمون 50%. بعد شهر يعطيك 500. تنسى الفلوس الاخرين. بدي يطمع. فهمت كيفاش؟ هذه حاجه. فما صيغه اخرى. فما التسويق الهرمي هو شنو؟ اللي هو يتفرق على صفار نتاع الهرم. كل واحد يجيب جماعة. واو. هكا ولا لا؟ لا. هذا بس توصلوا ب 20 دينار. وهذا مثلا هو يتكلف ما عادش ياخذ 2000. هو من الاول ما عادش باش ياخذ لك 2000، مش باش يرضى البال. اللي يعرف اللي هو عامل سلعه تسوى 2000 ما باش يبيعها لك ب 11 دينار. يجي يقول لك مثلا راه فما وزارات وشهايد عالميه واعتمادات وكذا. الاشكاليه هذه اقرب واحده للحلال. لكن مش نشوفوا سياق اخر. هذا شي يجي يعمل، هذا ياخذ ربح من شكون؟ ياخذ ربحه من هنا اللي تحت تقدم. ينجم يربح كان هكا مثلا باش يمشي تقول لي انت نقول على حاجه بلا كان يمشي مثلا بالطريقه التقليديه اللي احنا قلنا عليها حلال، اللي هو شنو؟ يجي هكا ويجي هكا ويجي هكا ويجي هكا وغادي يمشي هكا ويمشي. كل واحد يربح من اللي تحت. كل واحد يربح من اللي تحت، مش مشكل. لكن هو عنده اشكاليه اخرى لانه يزيد، باش يشجع العباد هذوما باش يدخلوا معاه في السوق هذايا. يدخلوا في النية نتاعهم. هذوما الكل تجار. يدخلوا بنية التجارة. تو من شراء يشريوا الكونسوماسيون نتاعهم الأول، ومن شراء أخرى يخموا في البيع. هذا اقتران النيتين، هذا ديفو الأولاني. الديفو الثاني الاستحقاق.
استحقاقك انت من هنا هذا ياخذ من فوقاني خاطر الشيء من عنده وبعد باع على هذا من حق هذايا التقليد التسوم هذايا من حق. لان زاد هنا هذايا قلنا نحن السوق بيكون هنا وفي هنا قلنا نحن 11 دينار باش يبيعوا لهنا ب 13 دينار شرع. لكن السيد هذا ياخذ ان بورسونتاج على اللي تحت اللزوم تاعو على الحرام الوطني هذا اللي يجي مش في حق تاع شنو؟ بايع السلعه خرجت منه. الاستحقاق من شنو هذا؟ قلنا نحن في الاستحقاق على شنو؟ ضمن ما ضمنش، خدم ما خدمش، استثمر فلوس كما استثمرهم لهنا ها؟ مثال لو انا نعرفوا الشركه تعمل لك كيفاه تقول لك مثال اشري من عندي دي برودوي مثال بسوم معينه وتدخل تشريها انت تبيعها ولا تدبر راسك تولي ممبر فيها من بعد تقول لك كيفاش الممبر لهنا؟ الممبر فيها كيفاش يولي؟ تش معناها هنا انت نيت ماكش باش تستهلك. تولي انت بيدك صاحب المشروع تولي بيدك انت تشري وتبيع. باهي اسمع نكمل. ومن بعد انت من المره الربح نتاعك تدخل يعطيوك البرودوي يعطيوك مثال يقول لك راهو انت تبيعه عليك بورسونتاج 30% مثال طول في جيبك يعطيك الكليون. هذاك حقك اللي تحتك مش دخلهم هما يعملوا كيبيعوا ويدخلوا تحتهم انت يجي البورسونتاج. انت لهنا جاك استحقاق مش بالطرق هذوما اللي قلنا عليهم. ليه اما استنى قالت لك باش نبيعوا انا كي هما يبيعوا انا ناخذ بورسنتاج من اللي هما باعوه. انت اللي استحقاق هو اللي تحت ياخذ انت ما قاعده في البنك ما تعمل شيء ما عادش عندك مجهود اللي انت المجهود الاولاني اللي عملته اللي انت استثمرت مالك ودخلت في سلعه وبعدك الواحد هذاك خدمت عليه دخلت زدت عليه شويه عمل ومشيت بعت. كما قالت تعلمت حتى الكوميرس تعلموا في 6 اشهر وعمل مجهود على نفسه. صحيح ولا لا؟ معناها لهنا الخدمه التسويق ماهيش خدمه سهله متفاهمين فيها. هنا عمل وراس مال باش ربحتك 30% هكا من حقك. وعندك سلعه شريتها وبعتها هذاك متفاهمين فيها. لكن الفلوس اللي زادتك من بعد من الهرم اللي تحتك هذيك ما عندكش فيها الحق خاطر ما عملتش حتى شيء خليت تستحق الفلوس هذوك. اي معناتها توي عندك الحق انك تخدم فيها الشركه هذه من غير ما تدخل تحتك تاخذ عليهم والا ما لازمكش اصلا تتعامل معاها. هي الاصل فيه ما لازمكش تتعامل معاها. قول علاش؟ خليني نكمل. انا علاش حطيتك عطيتك الاكزامبل تاع دونتيفريز اللي بعمره ب 20 دينار. هذه انت بشكون غررت هنا؟ بالكليون الطاقي صحيح اللي تحت. معناتها لازمكش تتعامل مع حتى برودوي ما تشريش من عندها. برودوي ما تشجع في الغرار انت لهنا. هنا ماذا سامحني في التوفر لي لي بريم مثلا يعني مثلا نقدم تبيع انت باغ اكزومبل في تونيزيانا تبيع 5 بورتابل وي تاخذ بريم عليهم تاخذ هيك مكيف مش كيف هذيك عمل تعبت هذاك تعبت تخدم هذاك يتسمى عقد جعل. عندك تخدم انت خدمتك نتاع السيرفيس اللي تقدمه للحرفاء نتاعك وعندك خدمه اخرى كنت تبيع عندك جعل تعبت زاد هذاك يستحق عليه الاستحقاق. هي الاصل فيها ما لازمش تتعامل معاها خاطر فما غرار للعباد الوطنيين الكل. التغليه لهنا ماهيش حقيقيه. التغليه جات من شنو؟ من التشجيع الناس. خاطر علاش في الاقتصاد الحقيقي على قد ما تكثر العباد على قد فما ما يسمى اقتصاد الشبكه. اقتصاد الشبكه ايش معناه؟ معناه انا على قد ما نكثروا العباد اللي داخله معانا في المشروع ولا تشري معانا ولا حاجه على قد ما الكلفه تقل. تسمى ليكونوميكي شيل بالفرنسي. المشاريع اللي قلنا نجموا نخدموها عندنا الفيديورون عندنا برشا حاجات اخرى كما قلت لهنا عمل الصغير هذايا عمل الانترنت عمل برشا حاجات اخرى.